أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج الماء فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء سبحان الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى صدق الله العظيم. भाई सुभान अल्लाह क्या कहना है मैं कहूँगा आइएगा क्या कहना है